انا عارف انك دلوقتي ممكن تكون قاعد بتفكر مع نفسك وبتقول ان الدنيا مش ماشيه معايا زي ما انا كنت متوقع، من انخفاض في المشاهدات لانخفاض في الاقتراحات لنقص في عدد المشتركين لقله التفاعل على قناتك لقله الاقتراحات للفيديوهات بتاعتك من اليوتيوب لانخفاض في عدد مرات الظهور لانخفاض الساعات لخصم في الساعات لاي مشكله انت بتواجهها عموما على منصه اليوتيوب. وقاعد دلوقتي بتفكر مع نفسك وبتقول انا دخلت في طريق مش الطريق بتاعي، انا دخلت في طريق بيحصل فيه مشاكل كتيره جدا وانا دلوقتي فشلت. بس خليني اقول لك هنا على حاجه بقى، ان مفيش اي حاجه جديده خالص في الموضوع. يعني اللي انت بتمر بيه زي ما انت بتمر بيه زي ما انا كمان بمر بيه، زي ما اي واحد خلقه ربنا على منصه اليوتيوب بيمر بنفس الموضوع ده. ويمكن القنوات الكبيره بتمر بيه اكتر من القنوات الصغيره. يعني القنوات الصغيره لما بتيجي بيحصل اي خلل في المنصه هي القنوات اللي بتتاثر، او بمعنى اصح هي القنوات اللي بيفرق معاها التفاعل ده، لان القنوات الكبيره هي خلاص بيدخل عليها مشاهدات، بيدخل عليها مشتركين، بيدخل عليها تفاعل. حتى لو حصل خلل في منصه اليوتيوب هي مش هتحس بيه زي ما هتحس بيه القنوات الصغيره. انا عارف برضو انك دلوقتي ممكن ان انت تكون شايف ان انت لما تيجي تنزل فيديو على قناتك تتوقع ان الفيديو ده ممكن ان هو يجيب لك مشاهدات، ويجيب لك مشاهدات عاليه جدا ويفرق مع القناه بتاعتك بشكل كبير قوي. ومع تنزيلك للفيديو بتبدا ان انت تشوف ان الفيديو ما جابش عليه المشاهدات الكافيه، فبتبدا تقول لنفسك الفيديو ده كان المفروض ان هو ياخد حقه بشكل اكبر من كده، او كان المفروض على الاقل ان انا احس بمجهودي او احس بتعبي في الفيديو ده ان هو يجيب لي مشاهدات ويجيب لي التفاعل على القناه بتاعتي. وهنا انت لازم تعرف ان دي مش النهايه، دي حرفيا بدايه جديده. يعني ايه بدايه جديده يا عم هشام؟ انا هقول لك. انت تفرق ايه عن صناع المحتوى اللي دلوقتي عندهم ملايين من المشتركين؟ انت تفرق ايه عن صناع المحتوى اللي دلوقتي عندهم ملايين من المشاهدات؟ انت ما تفرقش اي حاجه خالص، ولا نفرق اي حاجه خالص. هي الفرق ما بيننا وما بينهم ان انت دلوقتي واحد مش عايز انك تستمر على قناتك بسبب قله التفاعل، وهو استمر على قناته بسبب برضه قله التفاعل. يعني الفرق ما بينك وما بينه ان انت مش عايز انك تستمر، وهو استمر رغم كل التحديات وكل الصعوبات اللي هو شافها، لانه هو بدأ من صفر مشترك زي ما انا بدأت من صفر مشترك، وزي ما انت كمان بدأت من صفر مشترك. هو مش مجرد لما دخل على منصة اليوتيوب بقى عنده مليون مشترك، الموضوع ما كانش كده اطلاقا. ممكن منشئين المحتوى اللي دلوقتي عندهم ملايين المشتركين وملايين من المشاهدات يكونوا واجهوا صعوبات اكتر من اللي احنا بنواجهها دلوقتي. ممكن منشئين المحتوى اللي عندهم ملايين المشاهدات يكونوا حرفيا اتحطوا في مشاكل، ويكونوا اتحطوا وسط تحديات ووسط هجوم كبير جدا من المنصة اللي احنا شغالين عليها، ولكن هم ما يأسوش. بالعكس، هم مع كل اللي مروا بيه ومع كل المشاكل اللي هم شافوها قرروا ان هم يتحدوا نفسهم ويتحدوا المنصة واستمروا. وهو ده الفرق ما بينك وما بينهم، ان انت دلوقتي لما بيحصل لك مشكلة بتبدأ انك تيأس وتقول خلاص انا مش هكمل. انت مش هتكمل، هو كمل. ده الفرق اللي ما بينك وما بينه، ان واحد ما استسلمش وما يأس وكمل، وانت دلوقتي عايز تيأس وما تكملش. وخليني اقول لك ان ده مش حل اطلاقا. هم ما قعدوش واستنوا المعجزة ان هي تحصل والمعجزة ان هي تجيلهم لغاية عندهم، لا، هم واجهوا نقص في المشاهدات على الرغم من كده كملوا. هم واجهوا نقص في المشتركين على الرغم من كده كملوا. هم واجهوا قله تفاعل على الرغم من كده كملوا. لان لازم انك تكون عارف ولازم انك تكون فاهم ان طريق النجاح مش سهل، طريق الفشل سهل جدا ومفيش اسهل منه حرفيا. لكن ان انت تنجح وان انت توصل في حاجه انت حاببها، الطريق ده حرفيا ما بيكونش سهل اطلاقا، ولكن بتبدا انك تحس بطعمه الحلو بعد ما انت توصل له. يعني بمعنى اصح كده، طول ما انت حابب الحاجه اللي انت بتقدمها، وطول ما انت حابب الحاجه اللي انت بدات فيها من الصفر، اتاكد ان انت كل ما انت هتتعب عليها وكل ما انت هتشتغل على نفسك وكل ما انت هتطور في نفسك هتلاقي من كل ده مقابل ليك فيما بعد. هتلاقي ان مقابل ده نجاح، وهتحس حرفيا بطعمه، او بمعنى اصح كده بالاختصار هتحس ان انت كل التعب اللي انت مريت بيه وكل المشاكل والتحديات اللي انت مريت بيها قبل كده ان هي دي اللي فرقت معاك، وان ربنا بيعوضك عن كل اللي حصل ده. الناس حرفيا مش هتجري وراك لو انت وقفت. يعني انت لو قررت انك تسيب قناتك او قررت انك توقف من على قناتك شغل خلاص وتسيب الحاجه اللي انت بتحبها، الناس مش هتجري وراك، لان انت في منك كتير وانا في مني كتير. المنافسه شديده وقويه جدا على منصه اليوتيوب. المحتوى بتاعي في منه الاف المحتويات على يوتيوب، المحتوى بتاعك في منه الاف المحتويات على يوتيوب. فلو انت مشيت الناس مش هتجري وراك، لا بالعكس، هي هتجري ورا منشئ المحتوى اللي هي بتشوفه يوميا واللي مستمر معاهم رغم كل حاجه بتحصل. خلي كل فيديو انت بتنزله يكون فيه طبع خاص. خلي كل فيديو انت بتنزله انت بتكون بتعمل تحدي مع نفسك ان الفيديو ده هيجيب لك المليون مشاهده. ممكن حرفيا انت تنزل الفيديو ده انت ما تكونش عامل له اي حساب اطلاقا، وتلاقي الفيديو هو ده اللي ضرب معاك. انا حصلت معايا في احد الفيديوهات في قناتي، فيديو بمعنى اصح كده انا كنت عامله حشو للقناه. يعني ايه حشو للقناه؟ يعني انا كنت منزله في وقت انا ولا كنت ناوي ان انا اصور، في وقت انا ما كانش عندي اصلا شغف ان انا اصور، في وقت حرفيا انا كنت منقطع فيه اصلا عن القناه. واتفاجئت بعد كده ان الفيديو اول لما نزل الفيديو ضرب ضربه غريبه جدا، والفيديو ده حرفيا دلوقتي داخل تقريبا على 70,000 مشاهده ولا 72,000 مشاهده. فممكن حرفيا تجي لك على اهون سبب. انت ما تعرفش انت ربنا كاتب لك الرزق
امتى او كاتب لك ان هو يحطك على طريق النجاح امتى. خليك بتتحدى نفسك وبتتحدى المنصه اللي انت عليها. خلي دايما عندك حته التطور، ان انت تسعى انك تطور من نفسك وتطور من محتواك وتطور من اسلوبك وتطور من طريقه تقديمك، لان انت لما جيت بداتها انت بداتها بشغف ان انت عايز تقدم حاجه، بداتها ان انت حابب انك تشارك شغفك او تشارك الحاجه اللي انت بتحبها وبتفهم فيها مع الناس. فاسعى ورا الحته دي انك بتقدم حاجه انت بتحبها، وخليك دايما عارف ان لكل مجتهد نصيب. انت هتجتهد، هتشوف قصاد اجتهادك ده هتشوف تفاعل على قناتك، هتشوف مشتركين على قناتك، هتشوف قناتك بتكبر كل يوم عن التاني قدامك شبه البيبي بالظبط. قناتك اتعامل معاها زي البيبي، زي ما انا جيت قلت لك كده. البيبي لما بيجي لسه بيتولد هو ما بينزلش عارف يمشي، لا بيفضل الاول ان هو يحبي ويتشال، وبعد كده هو يبدا ان هو ياخد الخطوه بتاعته الاولانيه. ولما ياخد الخطوه بتاعته الاولانيه ما بيبداش ان هو يمشي على طول، لا بيبدا ان هو يمشي شويه ويروح واقع، يمشي شويه ويروح واقع، وهكذا لغايه لما يبدا ان هو يستقر على المشيه بتاعته. وهي دي قناتك بالظبط. اتعامل معاها على اساس المولود بتاعك الجديد اللي هو بيكبر قدامك واحده واحده، من خلال انك بتعلمه، من خلال انك بتطور مهاراته، من خلال انك بتعلمه اشياء في الحياه وبتخليه ان هو يكتسب خبره في الحياه، وبتعلمه الكلام وبتعلمه المشي وبتعلمه اي حاجه ايا من كانت ايه هي. قناتك هي نفس الموضوع، مش هتتولد معاك وهي كبيره، لا هتتولد صغيره زي ما احنا اتولدنا صغيرين، وهتبدا ان هي تكبر معاك يوم مع التاني بشغلك وبمجهودك وبتطورك وبانشائك للمحتوى، وان انت تقدم محتوى هادف، تقدم محتوى قيم، تقدم حاجه بتعجب الناس، تقدم حاجه انت ليك شغف فيها وبتحبها. لان بمعنى اصح انت لو بتقدم حاجه انت ما بتحبهاش، ما انت كده كده خلاص انت مش هتقدمها اصلا على فكره. يعني انا بمعنى اصح لما باجي اطلع اتكلم معاك في فيديو او لما باجي اعمل فيديو ببقى حابب ان انا اقعد اتكلم قدام الكاميرا، ببقى حابب بعد كده ان انا اخد الفيديو من الكاميرا احطه على برنامج المونتاج واقعد ان انا منتج فيه وافكر ازاي ان الفيديو ده اطلعه احسن من الفيديو اللي قبله في طريقه المونتاج. بحاول ان انا اطور من نفسي بشكل مستمر بان انا اكتسب خبرات واكتسب معلومات، بحاول ان انا اتابع المنافس بتاعي واشوف هو متميز عني في ايه، ولو قدرت ان انا اوصل للمنافس بتاعي في التميز بتاعه وكمان اعلي عليه شويه انا حرفيا ببدا ان انا اعمل كده. لكن انت المشكله بتاعتك انك بتقف في مكانك. اليوتيوب مش عايز كده، اليوتيوب مش عايز منشئ المحتوى ان هو يبقى واقف في مكانه، عايز تطور بشكل مستمر، عايز افكار جديده بشكل مستمر، عايز يبقى ليك طبعك الخاص، وعايز يبقى ليك شخصيتك الخاصه اللي تفرق عن اي واحد منشئ محتوى موجود على المنصه. ما هو انا في مني كتير جدا على منصه اليوتيوب، وفي ناس حرفيا كتار جدا واكبر مني في المجال. ايه اللي بيميزني عنهم؟ بيميزني ان انا مثلا برد على التعليقات، بيميزني ان انا بعرف احل مشاكل في ادسنس كتيره جدا، بيميزني ان انا اي مشكله بتواجهني على منصه اليوتيوب الحمد لله بفضل ربنا بقدر ان انا احلها وبقدر ان انا اتعامل معاها. انت نفس الكلام في المحتوى بتاعك. المحتوى بتاعك اللي بيميزك ايه؟ طريقتك واسلوبك والحاجه اللي انت بتقدمها، وبالاضافه كمان لكل ده الشخصيه بتاعتك. كل واحد اللي بيميزه هي شخصيته. لو شخصيتك زي اي حد تاني يبقى صدقني انت مش هتنجح على المنصه دي. لو ما عندكش بال طويل وما عندكش نفس طويل يبقى صدقني برضه انت مش هتنجح على المنصه دي. لو انت استسلمت من اول يوم ولقيت ان الدنيا مش ماشيه زي ما انت كنت متوقع ان انت هتجيب ملايين المشاهدات من اول يوم يبقى حرفيا انت مش هتنجح مع المنصه دي. كل حاجه على منصه اليوتيوب بتيجي بالصبر وبتيجي بالاستمراريه، وهو ده اللي بيجهله عدد كبير جدا من منشئين المحتوى، وده اللي بيعمل اليأس حرفيا عند كتير جدا من منشئين المحتوى. وخليك دايما عارف وخليك دايما فاكر ان الرحله اللي انت بدأتها دي كانت جزء من حلمك الصغير. زي ما دلوقتي اللي عنده ملايين المشتركين وملايين المشاهدات حلمه اللي بدأ وكان بدأ صغير جدا، ويمكن كمان اقول لك على حاجه ان هو بدأ اقل منك واقل مني، ولا كان عنده معدات يصور بيها ولا كان في اي حاجه خالص، كان بدأ حرفيا مش من الصفر، لا كان بادئ من تحت الصفر. واعرف ناس كتيره جدا على فكره ربنا كرمهم دلوقتي وقناتهم كبرت وحرفيا كانوا بادئين من الاول خالص من تحت الصفر كمان. فانت ممكن يكون فرصتك احسن منه وانت ما تفرقش عنه في حاجه. زي ما قلت لك هو استمر، انت اللي مش عايز ان انت تستمر. لو استمريت هتوصل له ويمكن كمان هتعديه، لكن الاستسلام مش هو الحل اطلاقا. ما تحاولش ان انت تتعامل مع منصه اليوتيوب ان تخلي الارقام بتاعتها هي اللي تمشيك. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني في منشئين محتوى كتير جدا وبعرف منشئين محتوى كتير جدا الارقام هي اللي بتمشيهم. طب ازاي يا عم هشام؟ ما انت جيت قلت لنا في فيديو قبل كده ان اليوتيوب بيتعامل معانا على اساس ان احنا احصائيه. انا معاك في الكلام ده مفيش اي مشكله اطلاقا، هو يتعامل معانا على اساس ان احنا احصائيه وعلى اساس ان احنا بالنسبه له ارقام، ولكن انت كمنشئ محتوى وانا كمنشئ محتوى ما ينفعش ان احنا الارقام تمشينا. يعني كل فيديو لازم ان انت تبقى عارف ان هو له ظروفه الخاصه. ممكن فيديو ينزل يجيب معاك الاف المشاهدات، ممكن فيديو اللي بعده ينزل ما يحصلش اصلا 500 او 600 مشاهده او حتى 1000 مشاهده. كل فيديو له اسلوبه وكل فيديو له طبعه الخاص. ممكن ان انت تكون عامل فيديو يكون الفيديو ده بحثي، الفيديو ده مش هيجيب لك مشاهدات اول لما ينزل، لكن هيجيب لك مشاهدات على المدى الطويل وهيجيب لك مشاهدات على المدى البعيد. ممكن انت تكون بتنزل فيديو على منصه اليوتيوب والمنصه اصلا فيها خلل او فيها تحديث ما عامل خلل في المنصه وعامل انخفاض في المشاهدات، فالفيديو كده كده تلقائي مش هيجيب مشاهدات. فما تخليش دايما الارقام تمشيك. انت دلوقتي خلصت فيديو
الفيديو، سيبك من الفيديو ده خالص وابدا فكر في اللي بعده، وابدا ان انت حاول انك تفكر وتشوف الاسلوب والطريقه اللي انت هتطلع بيها الفيديو اللي بعده، بغض النظر عن الفيديو اللي فات ده خالص. الفيديو اللي فات ده خلاص انت كده كده انت عملته، وكده كده الناس شافته، وكده كده هو خلاص نزل على منصه اليوتيوب. مش الحل انك تروح تمسحه اصل الفيديو ده ما جابش مشاهدات، لا، فكر في اللي بعده، وفكر ازاي انك تطور الفيديو اللي بعده، وازاي ان انت توصله لاكبر عدد من الناس. النجاح على اليوتيوب مش سهل، بس وعد مني لو انت استمريت النجاح كده كده جاي لك جاي لك. وخليك دايما فاكر جملتين: ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا ولكل مجتهد نصيب.